بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. متابعينا الأعزاء من أصحاب المعاشات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مع هذا الفيديو الجديد، وفي هذا الفيديو سنتناول 3 أخبار هامة لأصحاب المعاشات، ومنها موعد صرف معاشات أكتوبر 2020 وطرق الصرف الجديدة وقرار البنك المركزي الذي أسعد الكثير من أصحاب المعاشات. ولكن قبل معرفة التفاصيل لا تنسوا دعمنا بلايك والاشتراك في القناة من العلامة الحمراء أسفل الفيديو وتفعيل الجرس حتى يصلكم كل جديد. ولتكن البداية مع موعد صرف معاشات شهر أكتوبر 2020، والذي يبحث عنه الكثير من أصحاب المعاشات، حيث يبحث العديد من أصحاب المعاشات عن موعد صرف معاشات أكتوبر 2020، وذلك بعد أن ترددت أنباء في الفترة الأخيرة تفيد بوقف صرف المعاش لحين استخراج كارت ميزة للمعاشات. إذن فهنا سنوضح حقيقة وقف صرف المعاش حتى يتم استخراج كارت ميزة للمعاشات. هذا الأمر الذي تم أو الذي نفته الحكومة جملة وتفصيلا، حيث أكدت الحكومة في بيان رسمي أنها تواصلت مع وزارة التضامن الاجتماعي كونها الجهة المنوط لها هذا الأمر. إذن فتم نفي ما تردد بشأن وقف صرف المعاشات لحين استخراج كارت ميزة الجديد للمعاشات، حيث نفت وزارة التضامن الاجتماعي كل ما قيل عن وقف صرف معاشات أكتوبر 2020 بسبب عدم استخراج كارت ميزة، وأن هذا الكلام عاري تماما من الصحة ولا يوجد ما يثبت ذلك، وأن المعاشات مستمرة في الصرف في موعدها المحدد، والتي يصدر بها بيان بجدول أيام الصرف كل شهر. وكما يعرف الكثير من أصحاب المعاشات أن صرف معاشات كل شهر تكون في بداية الشهر، حيث أنه من المفترض صرف معاش أكتوبر 2020 يوم الخميس 1 أكتوبر 2020، وسيكون هذا اليوم هو بداية الصرف، على أن يستكمل يوم السبت 3 أكتوبر 2020 باقي الصرف. ونحن ننتظر بها في هذا الشأن جدول الرسمي من وزارة التضامن الاجتماعي الذي يبين لنا تفاصيل صرف معاشات شهر أكتوبر، وسوف نعلنه لكثير أو لجميع أصحاب المعاشات ومن متابعينا الكرام، وذلك تنفيذا للإجراءات الوقائية التي تتخذها الدولة لمنع الزحام تفاديا لفيروس كورونا المستجد. أما بالنسبة لصرف الدفعة الثانية من العلاوات الخمس، فكما نعلم أيضا أن الأثر الرجعي للعلاوات الخمس أو متجمد العلاوات الخمس لمدة 5 سنوات تم تقسيمها على 4 دفعات بالتساوي، وتم صرف الدفعة الأولى من الأثر الرجعي أو المتجمد مع معاش شهر يوليو الماضي، وعلى أن تصرف الدفعة الثانية مع معاش شهر أكتوبر المقبل، والدفعة الثالثة مع معاش شهر يناير 2021، والدفعة الرابعة والأخيرة مع معاش شهر أبريل 2021. إذن فموعد صرف الدفعة الثانية من العلاوات الخمس فسيتم صرفها مع معاش شهر أكتوبر المقبل. وردا على أسئلة الكثير من أصحاب المعاشات حول طرق الصرف الجديدة بعد إعلان الحكومة بإصدار كارت ميزة للمعاشات، فسنوضح لكم 3 طرق لصرف المعاشات بعد ذلك بالطرق الجديدة، مع التأكيد على أنه لن يتم إيقاف صرف المعاشات بالطريقة القديمة، وسيتم التحويل للطريقة الجديدة تدريجيا وليست دفعة واحدة أو مرة واحدة، حيث أنه ووفقا لخطة الدولة للتحول الرقمي أثير على مواقع التواصل الاجتماعي سؤالا تردد كثيرا على لسان أصحاب المعاشات، وهو: هل صرف المعاشات عن طريق كارت ميزة فقط وإيقاف الطريقة القديمة؟ وهذا السؤال تردد منذ إعلان وزارة التضامن الاجتماعي عن الطرق الجديدة لصرف المعاشات، ولكن نشر المركز الإعلامي لمجلس الوزراء رد وزارة التضامن في هذا الشأن، وهو ما أكدناه لحضراتكم أنه لن يتم إيقاف صرف المعاشات. أما عن الطرق الجديدة لصرف المعاشات فيما بعد،
فسيتم طرح 3 أنظمة إلكترونية يحق لصاحب المعاش الاختيار فيما بينها، وهي الكارت الذكي ميزة أو كارت المعاشات الجديد، وفتح حساب بنكي خاص بصاحب المعاش، وتحويل المعاش على إحدى المحافظ الإلكترونية التي توفرها شركات الاتصالات. إذن فهذه هي الطرق ال3 الجديدة لصرف المعاشات فيما بعد، إما عن طريق كارت ميزة، أو فتح حساب بنكي خاص لكل صاحب معاش، أو تحويل المعاش على إحدى المحافظ الإلكترونية التي توفرها شركات الاتصالات الموجودة في مصر. مع العلم أن التحول للأنظمة الإلكترونية متاحا ويأتي بشكل تدريجي بالنسبة للعملاء الحاليين حسب رغبة العملاء للتحول للنظام الذي يرغبونه. أما بالنسبة للعملاء الجدد أو الذين يتقدمون بطلب لاستخراج بطاقة بدل تالف أو فاقد من بطاقة صرف المعاشات، سيتم استبدالها بالكارت الذكي الجديد كارت ميزة. والوزارة تسعى إلى تقليل الطرق التقليدية في صرف المعاشات يدويا من منافذ الصرف المختلفة، والتي تشهد خلال الفترة الأخيرة ازدحاما شديدا. والآن ننتقل إلى البيان الهام من البنك المركزي المصري لأصحاب المعاشات، حيث بحث مجلس إدارة البنك المركزي المصري في جلسته المنعقدة يوم الثلاثاء الماضي الموافق 15 سبتمبر 2020 الإجراءات والتدابير الاحترازية اللازمة لضمان استمرارية قيام البنوك بأعمالها وأنشطتها المختلفة لتلبية احتياجات العملاء، خاصة في ظل الظروف الحالية، مع مراعاة حماية عملاء وكوادر القطاع المصرفي بتقليل التعامل المباشر قدر الإمكان والحفاظ على المكتسبات التي تحققت الفترة الماضية من حيث تزايد الإقبال على استخدام وسائل وقنوات الدفع الإلكترونية، بما يتماشى مع رؤية وأهداف البنك المركزي للتحول إلى مجتمع أقل اعتمادا على أوراق النقد. وفي ضوء قرارات البنك المركزي ذات الصلة بالإجراءات والتدابير الاحترازية المتعلقة بمواجهة جائحة كورونا، والتي تم إصدارها بدءا من 15 مارس 2020 والأيام اللاحقة له بفترة سريان مدتها 6 أشهر، قرر مجلس إدارة البنك المركزي في جلسته أمس مد سريان العديد من القرارات لفترة جديدة تنتهي 31 ديسمبر 2020 وتعطيل العمل ببعضها. أما عن أهم هذه القرارات فقد أوضح رامي أبو النجا نائب محافظ البنك المركزي أن أبرز القرارات التي تم مد فترة سريانها اعتبارا من 16 مارس 2020 حتى آخر العام 31 ديسمبر المقبل تتضمن استمرار إلغاء الرسوم والعمولات الخاصة بعمليات السحب النقدي من ماكينات الصراف الآلي. إذن فمن أهم هذه القرارات هي إلغاء الرسوم على عمليات السحب النقدي للمعاشات من ماكينات الصراف الآلي، واستمرار إعفاء العملاء من كافة المصروفات والعمولات الخاصة بكافة خدمات التحويلات البنكية بالجنيه المصري، وذلك بالإضافة إلى تحمل البنك المركزي ما يقرب من 50 مليون جنيه تمثل قيمة مصاريف السحب النقدي لبطاقات صرف المعاشات، وذلك تخفيفا من أعباء مستحقي المعاشات. كما قرر مجلس الإدارة أيضا الاستمرار في إصدار المحافظ الإلكترونية مجانا، وإلغاء كافة العمولات والرسوم الخاصة بعمليات التحويل بين حسابات الهاتف المحمول، وكذلك الاستمرار في إصدار البطاقات المدفوعة مقدما للمواطنين مجانا، وذلك حتى نهاية الفترة الجديدة في 31 ديسمبر 2020. كما وجه البنك المركزي البنوك الحاصلة على ترخيص بالقبول الإلكتروني بقصر الإعفاء الخاص بكافة الرسوم والعمولات التي يتحملها تجار القطاع الخاص على العمليات التي تتم باستخدام أدوات الدفع اللاتلامسية الصادرة من البنوك العاملة في جمهورية مصر العربية وبدون إدخال الرقم السري، وذلك لتشجيع التجار والشركات على تفعيل المدفوعات اللاتلامسية، والتي من شأنها تحقيق التباعد الاجتماعي
خلال تلك الفترة، ولتشجيع ثقافة جو وتاب، وذلك لقيمة المعاملات الصغيرة التي لا تتعدى 600 جنيه مصري. وجدير بالذكر أن البنك المركزي أطلق مبادرة للسداد الإلكتروني في مايو الماضي تستهدف نشر 100,000 نقطة بيع إلكترونية وعدد 200,000 رمز استجابة سريع مجانا للتجار دون أي مصاريف أو رسوم. إذن فهذه هي الثلاث أخبار الهامة لأصحاب المعاشات التي قدمناها لحضراتكم اليوم، والتي احتوت على موعد معاشات أكتوبر 2020 وطرق الصرف الجديدة وقرار البنك المركزي لأصحاب المعاشات. وأخيرا لا تنسوا دعمنا بلايك والاشتراك في القناة حتى يصلكم كل جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.